الفيديو الذي سأقدم لكم من خلاله تصحيح الفرض المنزلي الأول مادة المعلوميات. إذا على بركة الله، السؤال الأول: سيتي 3 سورس دانفورماسيون. هنا غادي تعطيو 3 ديال مصادر المعلومات، مثلا لا تلفزيون، لا راديو، الانترنت. السؤال الثاني: سيتي 3 لوجيسيال دابليكاسيون. هنا غادي تعطيو 3 ديال التطبيقات ديال الحاسوب، مثلا مايكروسوفت وورد، مايكروسوفت بان، مثلا واتساب أو سكايب. السؤال الثالث: كوشي لي بون ريبونس. إذا السؤال صحيح غادي نديرو عليه علامة. ان سيستيم انفورماتيك est un ensemble d'ordinateurs. هذه فو، خطأ. علاش؟ لأن ان سيستيم انفورماتيك est un ensemble d'ordinateurs et logiciels. إذا هنا ناقصنا logiciel، إذا الجواب خطأ. السؤال بي: le support de l'information est le moyen qui permet de la transmettre. إذا هنا الجواب خطأ. علاش؟ لأن le support d'information est le moyen qui permet de la conserver. Le support, il conserve l'information. إذا الجواب خطأ. Unité de mesure de l'information est le gigaoctet. هنا le gigaoctet من المضاعفات نتاع الأوكتي، والأوكتي هي وحدة قياس المعلومة. بمعنى الجواب الصحيح unité de mesure de l'information est le octet، ماشي الجيجا octet. إذا الأجوبة بثلاثة خطأ إذا ما نقيسو حتى شي واحد فيهم. الآن السؤال الرابع: réécrire et compléter le texte ci-dessous avec les mots suivants. عندنا d'entrée بمعنى الإدخال، périphérique يعني الأجزاء المحيطة، de sortie بمعنى الإخراج، de traitement بمعنى المعالجة. Un ordinateur est constitué d'un ensemble d'éléments regroupés sous forme d'unités. La plus importante de ces unités est l'unité qu'on appelle l'unité centrale. إذا الحاسوب يتكون من مجموعة عناصر أو وحدات. إذا الوحدة الأكثر أهمية أو المهمة في الحاسوب هي الوحدة المركزية. إذا شكون هي الوحدة الأكثر أهمية أو الوحدة المهمة في الحاسوب؟ عندنا unité، عندنا périphérique، عندنا دو sortie، عندنا دو traitement. إذا الجواب الصحيح هو دو traitement. إذا la plus importante de ces unités est l'unité de traitement. On l'appelle unité centrale. عندنا l'unité et l'unité sont constitués d'éléments qui se trouvent en périphérie de l'unité centrale. إذا الوحدة الأولى والوحدة الثانية هي أجزاء تحيط بالحاسوب. إذا هي وحدات الإخراج ووحدات الإدخال، بمعنى l'unité d'entrée et l'unité de sortie أو العكس. إذا بقات لنا آخر كلمة هي périphérique يعني الأجزاء المحيطة. الآن السؤال الخامس: quel est le rôle d'un logiciel de base؟ logiciel de base يعني البرامج الأساسية. إذا الجواب: un logiciel de base باختصار assure le bon fonctionnement de l'ordinateur. الآن السؤال السادس: quelle est la taille d'un écran en pouces sachant que sa diagonale mesure environ 53,34 centimes؟ إذا هنا غادي نديروها واحد الطريقة ديال التحويل. إذا كنعرفوا أن واحد بوس كيساوي 2.54 سنتيم، إذا العملية اللي غادي نديرو هي عملية القسمة. 53.34 سنتيم غادي نقسموها على 2.54. إذا الجواب هو 21 بوس. الآن السؤال السابع: remplir la grille ci-contre au ci-dessous, sachant que verticalement figurent les périphériques de sortie et horizontalement figurent les périphériques d'entrée. إذا غادي نملأو هاد الشبكة هذه. إذا علما أنه عموديا غادي يكون عندنا لي بيريفيريك دو سورتي يعني اللي كيخرجوا المعلومة، وأفقيا لي بيريفيريك دونطري اللي كيدخلوا المعلومة. إذا بعد البحث رقم واحد هي إكران، رقم جوج امبريمونت، ومن بعد بالنسبة يعني لي بيريفيريك دونطري عندنا رقم 3 لو كلافيي يعني كلافي، رقم 4 سوغي، ورقم 5 سكانير. الآن السؤال الثامن: la capacité d'un CD-ROM est de 650 mégaoctets. Ce CD-ROM peut suffire pour stocker un dossier de 7500 kilooctets. justifie. إذا عندنا واحد السي روم السعة ديالو 650 ميجا أوكتي، واش يمكن له يخزن واحد الملف اللي الحجم ديالو 7500 كيلو أوكتي؟ إذا العملية سهلة، غادي نحولو 650 ميجا أوكتي لكيلو أوكتي. إذا غادي نضربو 650 في 1024، غادي نحصلو على 665600 كيلو أوكتي. بمعنى يعني سعة القرص هي 665600 كيلو أوكتي. إذا أكبر بكثير من 7500 كيلو أوكتي، وبالتالي هاد القرص أو السي دي روم بإمكانه يخزن هاد الملف. الآن السؤال التاسع:
trouver l'intrus dans les cas suivants. إذا الغريب في المجموعة عندنا télévision journal CD-ROM radio. إذا عندنا télévision source journal source CD-ROM support والراديو source. إذا CD-ROM هو الانترو. دوزو الآن السؤال الثاني. عندنا مايكروسوفت اكسل، مايكروسوفت ويندوز اكس بي، مايكروسوفت بان ومايكروسوفت وورد. اذا مايكروسوفت اكسل ابليكاسيون لوجيسيال دابليكاسيون، مايكروسوفت ويندوز اكس بي لوجيسيال دو باز، مايكروسوفت بان لوجيسيال دابليكاسيون، مايكروسوفت وورد لوجيسيال دابليكاسيون. اذا لانترو مايكروسوفت ويندوز اكس بي. السؤال او الحاله الثالثه عندنا لا سوري لو كلافي امبريمونت سكانر. لا سوري périphérique d'entrée, imprimante périphérique de sortie ou scanner périphérique d'entrée. إذن alors l'intrus c'est l'imprimante حيث هو اللي كيخرج بوحديته. السؤال العاشر compléter le schéma suivant en donnant le nom de chaque unité. إذن هذه يعني الرسم التخطيطي للحاسوب. إذن في الوسط دائما كالعادة غادي يكون عندنا الجزء المهم l'unité centrale. إذن رقم 2 غادي تكون عندنا périphérique d'entrée، رقم 3 périphérique de sortie حسب الأسهم، ورقم 4 كيخرج وكيدخل بمعنى périphérique de stockage. الآن السؤال 11 compléter les égalités suivantes. إذن عندنا التحويل من الميجا للأوكتي بمعنى من المضاعف الأكبر للأصغر. إذن 4.16 ميجا أوكتي كتساوي 4.16 في 1024 أس 2 أو في 1024 في 1024. عندنا 25 كيلو أوكتي، شحال فيها من أوكتي؟ إذا غادي نحولو من الكبير للصغير، وبالتالي غادي يكون عندنا 25 كيلو أوكتي كتساوي 25 مضروبة في 1024. إذا عندنا 2 كيلو أوكتي، شحال فيها من كاركتير؟ وكنعرفو أن الكاركتير هو الأوكتي، بمعنى غادي نحولو من الكيلو للأوكتي، غادي تكون عندنا 2 كيلو أوكتي كتساوي 2 مضروبة في 1024. إذا 12 ميجا أوكتي شحال فيها بكيلو أوكتي؟ إذا غادي يكون عندنا التحويل من الكبير للصغير بمعنى عملية الضرب. إذا 12 مضروبة في 1024. الآن السؤال الأخير compléter le tableau suivant. إذا هنا عندنا يعني لي بور حنا نعطيو الأسماء ديالهم. هنا عندنا لي بور حنا نعطيو الأسماء. إذا رقم 1 لو بور ديالو كتشوفوه خضر، إذا هذا كيتسمى بور بي اس 2 de la souris. وعندنا رقم 2 موف، إذا كتشوفوا بنفسجي، إذا هذاك لو بور بي اس 2 ديال الكلافي يعني دو كلافي. رقم 3 كيتسمى الفي جي ا ديال ليكرون. رقم 4 كيتسمى دي في اي حتى هو ديال ليكرون. رقم 5 كيتسمى يو اس بي دو تيب بي ديال لامبريمونت داتا شو. رقم 6 كيتسمى يعني لو كونيكتور او لو بور ار جي 45 هذا ديال لو كابل ريزو ديال الريزو. رقم 7 يعني لو بور يو اس بي. رقم 8 لو بور باراليل او لو كونيكتور باراليل دو لامبريمونت. رقم 9 10 11 هادو كونيكتور او لي بور اوديو. اذا الى هنا ننتهي. شكرا لكم على المتابعه والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.